تدرون اغرب قانون اكل بالعالم موجود بالكويت؟ مستحيل راح تلقى مطعم كويتي يبيع الفلافل اكثر من 100 فلس. السلام عليكم، شلونك يا حبيبي؟ وهسه راح اقول لكم ليش. هاي فلافل بالحمص، صح؟ الفلافل حار بحار وب100 فلس، ممنوع اكثر. واي مطعم يبيعها باكثر من 100 فلس يتم اغلاق المطعم فورا. فلافل وبتيته، خلينا فلفوله، نخلي وياها بتيتيات اثنين، لا بدون spicy اريد. هذا شنو؟ طحينيه؟ تفضل 100 فلس وطينا لفتنا. عاشت ايدك. انا هسه عرفت ليش ب 100 فلس، اقسمها بالنص. تعال اقول لك شغله، على هذا حجمها لازم يسووها ب 10 فلس. تدري كم واحدة نطق منها هذه؟ اي. خمسة، ستة. اي، مو دا اقول اني. اي طبعا، واحدة ايش بتكفي؟ ال 100 فلس ايش قد بالعراقي؟ 500 دينار. لا، احنا عندنا ب 500 بس اكبر من هاي بثلاث مرات. القانون يقول هاي اللفة ما تنباع اكثر من 500 دينار. تفعل هذا القانون بسنة ال 84 حتى كل فئات المجتمع تقدر تجرب الفلافل. لا، عايزه تنباع اكثر من 500، انا اعزلهم مو القانون. ثواني قبل ما اروح، ال 100 فلس عندنا بالعراقي هاي ال 500، فهاي ال 500 من عندي لك، احتفظ بيها. احتفظ بيها. يلا مع السلامه.